الضباط كلهم لازم يحيون الآمر لما يشوفوه، وهو يرد التحية. عائلتنا انتقلت لبيتنا الجديد من قبل زمان طويل. أنا كنت متوقع زيارة من النقيب علي، بس هو يجوز ما اتذكر. مساعدنا كان بمكتبه منتظر مخابرة تلفونية من الآمر. لما رحت أزور الدكتور زكي، سكرتيرته قالت لي: شو اسم جنابك؟ اجتماعنا ويا المدير البارحة والله كان خوش اجتماع ومو طويل همينه. تتصور تقدر تخلص بنص ساعة حتى نروح النادي الضباط ويا النقيب موفق؟ لا والله، قل لهم أني ما أقدر أشوفهم هسه، خلي ينتظرون فد نص ساعة. إذا الدكتور مشغول لعداني يجوز أقعد هنا وانتظره؟ المساعد قال لي إنه يتوقع الآمر يسوي لنا اجتماع باكر، وقال همنا هو يتصور إن الاجتماع راح يكون زين وما يطول هواية، ويعتقد إنه يجوز آمر الكتيبة الثانية يزورنا باكر همنا، والاجتماع راح يكون مو بمكتب الآمر بس بمطعم الضباط. وهو ذكر الآمر بأن لازم يعزم آمر الكتيبة الثانية على العشاء ويا كل الضباط، وخاصة الضباط الجدد اللي بعدهم ما يعرفوا حتى يتعرفون عليه. وبعدين إذا صار وقت يمكن كلنا نروح لنادي الضباط. وتعرف ترى هذه خوش فكرة، لأن سمعت مساعدنا النقل لهناك، ويقولون إن النقيب جميل راح يصير مساعدنا الجديد. انتظرت أكو نص ساعة دا أشوف الدكتور وبعدين ما شفته. شفت الدكتور، الدكتور شافني، ما شفت الدكتور. الآمر يريد يسوي اجتماع باكر. كان عندنا اجتماع البارحة، هذا الاجتماع الآمر يريده. اجتماعنا كان طويل، يجوز أن نخلص شغلنا بنص ساعة بس. شغلنا مو هواية، عندنا هواية شغل، شغلنا ما راح يخلص. صديقي عنده مكتب جديد، مكتب الجديد زين. أنا عندي صديق جديد. سكرتيرة الدكتور جابت لنا شاي، الدكتور جاب لنا شاي، السكرتيرة قدمت لنا شاي، الشاي كان زين. أتصور عندنا وقت نقعد نستريح شوية، عندنا وقت هواية، وقتنا مو طويل. ما أعرف ايش قد عندنا وقت. الرايد علوان خوش مساعد، علوان شغله مساعد، الملازم علوان مساعد. مرت صديقي اسمها ليلى وهي سكرتيرة. ليلى مرت صديقي، ليلى صديقتي، ليلى سكرتيرتي. الانتظار ما يعجبني، أني أحب أنتظر. الانتظار مو زين. منو ما يريد ينتظر؟ علي جاب لي شاي، صار زمان ما شفنا علي. علي زارني اليوم. أني والملازم حيدر رحنا نزور الدكتور زكي، وهناك شفت ليلى. قلت لها ايش تسوين هنا؟ وهي رادت الشاقة وياي، سوت نفسها ما تعرفني وقالت أنا السكرتيرة هنا. شو اسم جنابك وش تريد من فضلك؟ وضحكنا. قالت تفضلوا استريحوا، وعرفتها على الملازم حيدر، وجابت لنا شاي، وقالت الدكتور لازم يكون هنا بعد نص ساعة زمان، فليش ما تنتظروه؟ وقلت لها لا احنا ما عندنا وقت هسه، بس سلمينا عليه وقولي له خلي خابرني. قالت ما يخالف، وقلنا في مال لا ومشينا.